عندك تاكل البروتين، حتى ضربتي البروتين غادي تكبر. اكبر خطا. المهم بنادم هادشي كان تيدوي ديك الساعه. كيفاش اكبر خطا؟ بنادم خصو يتريني على 60، 70 عام، 80 عام، ماشي تريني على الصيف. شوفي، باقا السيدة ما لا علاقة بال sport، ويشد programme athlète ويحطوا عليها، هي كان غادي يقتلها. عطا القاصح. هذا القاصح، القاصح ديال بصح. تخدم ثلاثة الحصص في النهار و les repas بين 7 حتى 8 les repas في النهار. ولاو بنادم عنده 7 شهور، 8 شهور في ال domaine، تدوي على البارة، سيدي يقول لك انا راني coach، coach. نقدر ندير ال coaching ونقدر تبدا يحسب. وعندي ديبلوم. واش يقول لك diplôme، diplôme، diplôme. ديبلوم واخدو في La fédération، تمشي تاخذ ديبلوم سيدنا بوست تاخذ في 48 ساعه، واش تسميه ديبلوم؟ دخل ليه الانستغرام غيبان لك مطراسي. هادشي اللي كاين. غيبان لك مخرط. آه. دابا راه بنادم باش غيعرف coach من ماشي coach. بهوات. اها. مخلطين داكشي، الزيت بالماء، وتيقول لك هكا لا هذا مزيان. والدراري كيضربوا ما عارفين. وكنقول انا واحد اللعيبه، شوف، بدائي في دماغي بويس، نقدر نكون غلط. سير، ماشي، مرحبا. كنقول اي حاجة ما صنعهاش الله سبحانه وتعالى ومعلبه فيها شي لعيب. معاك معاك. كنقول دوك les compléments، oui غيعطيوك واحد النتيجه، ولكن واش ما عندهمش عواقب من هنا 30، 40، 50، 60 عام؟ شنو هو الفشفاشه؟ فشفاشه. en ligne. En ligne. dopage en ligne. في المغرب. وياه، جيت انا عندك داكشي. ويلي. وكيفاش دخلت لك sport؟ sport، ال plan ديال ال sport، تنقول بحال دابا الوالده، تنقول لها la salle، تمشي تدبر لك. مسكينه كانت la salle ديك الساعة البارا، تنضرب البارا ب 50 درهم la salle، la salle ديال الدرب. اه، salle ديال الدرب. تدبر لك واحد 20 درهم، سير دفع على la salle. تمشي عند الوالد حتى هو، تنقول للوالد شي لعيبة مثلا بغيت نخرج ولا شي حاجه، تيقول لك سير بعد مني. mais تنقول لي la salle، تيقول لك هكا بعد زيد 20 درهم ولا 30 درهم باش تكمل الشهر. اول مرة دخلتي شحال عندك من عام الله؟ la salle 12 عام بالضبط. 12 عام دخلتي 12 عام. للحديد؟ لا، دخلت les arts martiaux، كنت ندير سميتو l'escrime، هذاك الكالي. اه، l'escrime. l'escrime. يتوب. تنوريك فيديوهات مسطي. توبي توبي توب. كالي انيس escrime، كنت ندير l'escrime، عندي première dan في 99. اللهم بارك. ال promotion الاولى، تنوريك، عندي واحد الفيديو في يوتيوب. أه. partager معاك، واخا تنبان مدعوق. حيت خاصك تكون مدعوق يمكن في ذاك ال sport. مدعوق ديال بصح. وكنت تنلعب ال jeu de bâton، jeu de bâton تنطيح فيهم مزيان. شي نهار ندير لك شي show. OK، كاين. وفاش دخلتي شحال بقيتي في l'escrime؟ l'escrime بقيت في 2001، عوجت خرجت. شحال عندك من عام؟ من 2001 قلت شي 14 عام تقريبا. كانت عندي 12 عام بالضبط، 99، باقي نعقل عليها. 2001 عوجت، من 2001 تمايا بديت ال parcours ديال ال fitness، بديت ال musculation بعدا، يلاه بديت. كيفاش دخلتي لل musculation؟ ال musculation كنت واش باش مسلوت. تبان واعر؟ لا، كنت مسلوت. كنتي مسلوت. ماشي مسلوت ديال بصح، كانت عرفتي هنا كانت تولي فراكه، كان صدري. كانوا كيطلعوا عليك في المدرسه؟ وتا في سميتو كنتي طويل وخاوي يمكن. مسلوت. مسلوت. خايبة. ديال بصح، كانوا العظومه ديال صدري تيبانوا العظومه ديال صدري. تيقولك فراكه. وحتى فراكه، تيبقاو يضحكوا عليا ديك اللعيبه، وتنبقى نديرها وتبقى تسمع بحال الفراكه، يبقاو يضحكوا عليا الدراري بزاف. وهاد اللعيبة خلاتك تمشي تموتيف. مشيت نضرب البارا، خاصك تضرب البارا. وفاش يلاه دخلت يا ياسين وانت يا كيما كيسميوك فراكه ومدعوق وبانوا لك دوك انت انا كنتخيل salle ديال الدرب 50 درهم فيها الوحوشه كاين. كيتريني، وانت دخلتي مدعوق، كيفاش موتيفيتي راسك باش تعاود ترجع؟ ونحلف لك بالله حتى هذوك الوحوش هما اللي موتيفاوني، هادوك ما فاسك ما قمعونيش. ولكن تلقى انت صغرتي راسك. تنبغي نتعلم. voilà، ماشي دخلتي بديتي بغيتي تنافس ولا؟ لا، دخلت انا ما عارف والو. بداو تيعطيوني عصية باش تنخدم بحال هكا شويه، بداو تيعطوني البارا خاوية شويه، تيوريوني اشنو تاكل، هذيك الهضرة اللي كانت القديمه، فهمتيني، خصك تضرب الراوس، خصك تضرب les pâtes، خصك هادي، وعندك تاكل البروتين، حيت ضربتي البروتين غادي تكبر. هذا اكبر خطا. المهم بنادم هادشي كان تيدوي ديك الساعه. كيفاش اكبر خطا؟ كانوا تيفارق، دابا بنادم تيفرقش بين اشنو هو complément alimentaire وبين اشنو هو انت اش كيبان لك في les compléments alimentaires؟ stéroïde ولا dopage. لا، هما كانوا كيخلطوا بين stéroïde وال complément. اه، تيخلط بيناتهم. انت ما عمرك دوبيتي؟ والو. ما عمرك والو. دوبيت؟ les compléments alimentaires. les compléments. كرياتين ناخذ انا ال whey، فهمتيني، سميتو الكرانيتين باش تنشف شي حاجة شويه، اما انت مع les compléments ولا ضد؟ لا، انا مع les compléments عادي ياخذ. دابا شحال من واحد دابا تيقول لك ولكن عادي ياخذ بين قوسين. كيفاش؟ شكون اللي كيقول عادي ياخذ؟ Les compléments alimentaires. ولكن شكون اللي كيقول بانهم عادي؟ انا نقول لك، بلاتي نقول لك علاش les compléments alimentaires عادي. دابا كلشي تيقول لك ما تقدرش تاكل ستة les repas، donc غتكالي بهذاك اللعيبة باش تكمل les repas ديالك. Justement، هادي. ولكن هاد ال discours شكون اللي كيقولوا با ياسين؟ ما عرفتش. Justement، انا فاش كنشوف شكون اللي كيبان ليا؟ كيبانوا لي جوج انواع، يا اما اللي كيبيعوا les compléments، يا اما اللي مخلصينهم هادو اللي كيبيعوا les compléments. هذه معاك انا في هذه القضيه. اما الا ديبينا، حيت انا ما نكذبش عليك، كنت خديت شحال هادي داك ال mastic، عرفتيه؟ هذاك خنشه ديال السكر هذا. خنشه السكر، ولكن كان فيه شوية ديال الكرياتين، تيدير لي الكلوه. بويصه. صافي ما يخدمش لك. فهمتيني، attaque عليا اللعيب. ولكن شنو قلت؟ بديت كنقلب، بديت خدام طاطا، حيت دوزت هاد l'expérience ديال البروتين وهادي، وكنقول انا واحد اللعيبه، شوف، بدائي في دماغي بويصه، نقدر نكون غلط. سير، ماشي، مرحبا. كنقول اي حاجة ما صنعهاش الله سبحانه وتعالى ومعلبه فيها شي لعيب. معاك في هذه القضيه. واش فهمتي؟ واخا تبقى تقول لي protéine animale، végétale، صنع هاد laboratoire، دخلت ليه شي لعيبه، كاين شي hack تم. وبلاتي نسولك على واحد اللعيبة وجاوب. سون. الحليب غبار. اه ناري، هذه هي المخيره اللي كانوا كيجبدوا لي ديال نيدو. علاش؟ كيقول لك حليب غبرة راه بحال البروتين. والحليب الغبرة مزيان. ودابا ال bébé اللي تعطيه داك داك باش نديرو اشهار. ولكن واش مزيان؟ راه كتعطيه. ماشي بحال البزولة. راه بحال دخلنا ال vaccin، واش مزيان؟ اه، ما مزيانش داكشي. واش فهمتي؟ راه ماشي حيت كتعطي لل bébé راه يعني خص تعطي حتى للكبير. انا كتجيني هاد l'industrie خويا ياسين كيبرانديو، كيماركيتيو. انا مزيان. معاك في هذه القضيه، أنا معاك. وكيجيبوا الدراري. انا ديك النهار صيفط لي الاخ رشيد واحد الفيديو ديال واحد باينة مخلصوا شي distributeur، ترى عرفتي شحال ضرب pharmacien، باق هادي قبل من ماق هادي. لا، بزاف. شباق. داكشي بزاف، لا لا، قويتي بزاف عاوتاني، لا. عرفتي شنو هو الطاف الفانيد وكيضرب داك ال pre-workout، ولكن راه كاينين دراري صغار غيشوفوا داك الشيء، واش فهمتي؟ انا واحد النهار ضربت pre-workout، اش دار ليا؟ لا، غيطلع la fréquence. غيطلع. انا كنقول با ياسين، والله اعلم، كنقول دوك les compléments oui غيعطيوك واحد النتيجه، ولكن واش ما عندهمش عواقب من هنا 30 40 50 60 عام؟ فهمتي؟ بحال الستيرويد، اش كيقول لك؟ كيقول لك راه انت كتخرج ال testo، هادو فاتوا نيدو. لا لا، ستيرويد ما معناش. ولكن راه تا هو كيبرر، اش كيقول لك؟ آه، لا. كيقول لك انت مخرج التستوستيرون. لا، ستيرويد ما معناش. واش هذه هضرتهم ولا لا؟ ستيرويد. ما عمر شي واحد جا قال شفتيهم انت هادو اللي كيضربوا؟ جابونا كان واحد تيجيبوا لنا دوك Dianabol. البهوات، لا، à part داك ما دوش على comprimés، بهوات. اها. مخلطين داكشي الزيت بالماء وتيقول لك هكا، لا هذا مزيان. والدراري كيضربوا ما عارفينش. وتيضرب داك الشيء، ما كاينش هو، فهمتي؟ ولا معناه ولا بنادم تيدوبي وما فاهم والو، ما عارفش. ما فاهمش، ناري، هذه كتجيني خايب. سميتو تنقول تيفشفش بوحدو. شنو كيفشفش؟ تيبدا يدق بوحدو بوحدو بوحدو، عرفتي؟ c'est grave، c'est grave. كيقول لك راه داخل في cycle سال السي. شوف شي وينه، فهمتيني؟ ولكن ياسين ما متبعهم لا طبيب لا والو. لا والو، ما الدراري كاين والو والو. كيريسكي بحياته. وانت ما مسوقش هو، فهمتي؟ بيس هو خصو يبان كبير. باش يدي بطولة المغرب شحال يعطيوه؟ شحال يعطيو؟ سطل ديال لاوي وشحال؟ ما عرفتش عطاهم غيبيو، ما عرفتش شنو، ولا عطاهم شي 2000 درهم ولا ما عرفتش شنو، باش يبان هو، باش يبان. دابا المشكلة تيولي بنادم ولا في داك الهيت. انا ما كنحكمش على الدراري اللي كيديروا compétition. فهمتي؟ لا، حيت هو ما يقدرش يطلع compétition naturel. ياسين naturel. ما يمكنش، ما يمكنش. ولكن ما ياخذش ال risque. دابا ميريكان كتلقى متبعو طبيب، متبعو cardiologue، متبعو nutritionniste، كيعبر دقات القلب، عارف، كيقول لي شو الا ضربتي هادي شنو هما العواقب، واش قابل؟ يقول لي قابل، سيني هنا ضرب. حنا كتلقاه كتباع في درب غلف. كاينه. في ال noir. كيجي واحد كتلقاه هز هادي هاك. الدراري ضرب ضرب ضرب. باش تبان هادي، باش تبان. كاينه كاينه. كتجيني risque اخويا ياسين. لا، risque. risque. بزاف. هما هاد les stéroïdes اش يديروا؟ تي accélérer le cycle de vie ديالك. الا كنتي انت مثلا les organes ديالك مثلا بهذيك la fréquence باش تتعامل معاهم غيعيشوا لك واحد 60 70 عام، تت accélérer داك le cycle، تولي تعيش واحد 45 عام. القلب بابا تعطي بابا الخدمة مزيان، les articulations تعطيهم الخدمة مزيان، تتولي مهرس داك الشيء في 45 عام، 50 عام. Arrêt cardiaque، سيرينا، تي accélérer le cycle de vie، donc à éviter. وهذا الشيء ياسين نقدروا نقولوا حتى ال social media accéléra الدراري اللي ما كيطلعوا لا ال compétition لا والو، بغى يبان ناشف. Plan دابا واحد القضية هذه تنشوفها بزاف، حنا في la période ديالنا كنتي تتلقى مثلا، واخا مشينا في ال voie ديال هاني هاني. ال musculation هذه، المهم كنتي تتلقى واحد ضارب واحد 3 سنين ولا 4 سنين في ال domaine، يلاه شوية تيقول لك راني بديت نفهم شوية في ال domaine. دابا ولاو بنادم عنده 7 شهور، 8 شهور في ال domaine، تدوي على البارة، تيبدا يقول لك انا راني coach، coach. نقدر ندير ال coaching ونقدر، تيبدا يحسب. وعندي ديبلوم. واش يقول لك diplôme diplôme diplôme. ديبلوم واخدو la fédération تمشي تاخذ ديبلوم سيدنا بوسكو، تاخذ في 48 ساعه، واش تسمي diplôme، attestation، تيدوز stage، تيقول لك راني عندي ديبلوم. تيمشي يقلب، سي دابا تيولي تيشوف شي بودكاست كذا ولا هادي، تينوطي لك كذا، هادي programme ديال فلان، تيبدا يقول لك اجي اخويا، اجي نكوتشيك، اجي نعطيك. بحال واحد السيده، واحد شده واحد ال coach هو يبدا له. شوفي، باقي السيدة ما لا علاقة بال sport والو، باقي شوف système nerveux، ما عرفش شنو هي الرياضه، ويشد programme athlète ويحطو عليها هي، كان غادي يقتلها. حتى القاصح. القاصح، القاصح ديال بصح، ديال بصح، programme athlète athlète. تدوز السيدة تخدم ثلاثة الحصص في النهار و les repas بين 7 حتى 8 les repas في النهار. السيدة الجهاز العصبي ما فاهمش شنو هي الرياضة عندها، باقي ما عرفاش شنو هي. قال لي كان يقتلني. هذا هو الاشكال. قال لي قال لك قالت لي. وراه عنده الزهر كملت معاه، واحد اخر غيهرب ليه. صافي، كانت غتفوح، قالت لي ما بقيتش نحمل الرياضه. دابا تكره الرياضه. دابا باقا حابسه. علاش؟ واحد هذيك اللعيبه، un con، un faux coach. والمشكل ديال هذا ال faux coach، تدخل ليه الانستغرام غيبان لك مطراسي. هادشي اللي كاين. غيبان لك مخرط. دابا راه بنادم باش غيعرف coach من ماشي coach. هذا. واش فهمتي؟ هذا واش فيه واش عامر. ولكن راه الناس كاين اللي ما عمرو دار الرياضه، بحال هاد السيدة اللي جبت ياسين، يبان ليها دري مطراسي مقدر عنده العروق خارجين، صافي هذا coach. هو تا فشفشها. فشفشها فشفشها، voilà. ولا داكشي accessible، ساهل، فهمتي؟ دابا وليت تقدر تكوموندي داكشي en ligne كذا. شنو هو الفشفاشه؟ الفشفاشه. en ligne. En ligne. dopage en ligne. في المغرب؟ وياه، جيت انا عندك داكشي. ويلي، légal؟ ماشي بين قوسين هذا. بين قوسين. فهمتيني، تكوموندي داكشي والحياة السعيده. والمشكل انا اللي كيجيني عاوتاني في هاد اللعيبه، كاين النفاق ياسين. انا كنت كنريح مع دراري ال fitness، واحد بالخصوص، شوف forme ديالو ماشي عادي، كتشوفو كتقول هاد خونا تيقول لك طبيعي. هادشي كيقول لي كنضرب مقايلات كروفيت. طلق عليه. كيقول لي كنضرب في الشوفان. والله تنخبط امك. واحد تا داز الوقت هو يقول لي شوف راه وصلوني شي شويكات هادي تا تا تا. اه، شويكات. وانا كنشوف ياسين هنا la mentalité، ملي كتقارن مثلا ميريكان، ميريكان كي كتلقاه كيدوبي. تيقول لك تندوبي. كيقول لك، ولا جيتي عنده قلتي له كدوبي، اش يقول لك؟ يقول لك سير دوبي ولي بحال. اه، هادشي اللي كاين، هادشي اللي ولكن كيقول لك انا كندوبي. عادي. واش فهمتي؟ هو هنا باقا ديك اللعيبة ديال ما عرفتش. انا طبيعي، انا هادي. آه، انا طبيعي. كاينش اصاحبي. شوف ال capacité ديال ال corps humain ولا ال max ديال un corps humain باين. باين ال max ديالو، باين باين. تماما. تنتهيني انا من تنتهيني من نقول ال musculation، نقول بديتها في نقول 2002 باش بديت ال musculation. تبارك الله. خاصني نكون نبان 20 عام. اقول. ودابا الا حبستي ياسين كتلقى راسك كاسب forme. كيما انا. voilà، كون كنتي مدوبي لا. ما كاينش اصاحبي. ولا دابا تخيل دابا انا دوبيت، انا le corps ديالي جيعان دابا، عرفتي ندير شي فشفاش، عرفتي؟ غتفرقع. غتفرقع اصاحبي. غتبان. ولكن علاش ما علاش بخير بحال هكا لبست تجي معايا مزيان، تحس براسي السفل ديالي بخير. كيما كان خاص تشوف بعيد، اما تضرب في شفاشه باش تبان ناشف في شهر 7 و8 صعيبة صعيبه. علاش جبت هاد la partie بالضبط؟ حيت عارف كاين بزاف ديال les gens كيتامباكتا وكيتفرجوا، حيت صحاب fitness كاين بزاف تصنع المحتوى، كاين اللي كيعطي محتوى مزيان وكاين اللي كيبدا يجرب بنادم لداك الشيء ديال ال compétition. الا ما كديرش compétition، الا ما باغيش تعيش بهذا الشيء، انا كنقول عطي اتساع لهذا الشيء ديال ال dopage، وفي compétition تبع مع طبيب. انت كنتي coach يا ياسين؟ كنت coach. امتى بديتي ال coaching؟ بالضبط من 2006 ل 2016. 10 سنين quand même. تعرف شحال من صال خدمت فيها؟ كنتي خدام salarié؟ دوزت، نقدر نقول سميت la salle؟ قول. كاينه واحد la salle كنت خدام ب 400 درهم للسيمانه، سميتها La Corniche، جات في طريق زمور، طريق زمور. عرفتيها؟ لا، ما عرفتها، فين بلاصة في طريق زمور؟ طريق زمور. حدا الفوريان؟ حدا الفوريان. OK. حدا الفوريان تما، سميتها La Corniche. كنت خدام ب 400 درهم للسيمانه، كنت نخدم الثلاث والخميس والسبت، كنت ندخل تما من 10. fitness نيت؟ قلت 9 الصباح بالضبط. كنت fitness وتنقبل la musculation، كنت نعطي les cours ديال الايروبيك. اه، كتعطي les cours، voilà. الايروبيك، وكنت مقابل la musculation. كنت ندخل من 9 تقريبا ديال الصباح، تنبقى تمايا حتى شي 10، 10:30 ديال الليل، تتسد la salle، تنقاد ال matériel ونخرج بحالي. 400 درهم السيمانه، parce que والله الا ديك 400 درهم السيمانة والله الا كانت كما تتسالى، كانت زوينه. تضرب غير يومين بحال هكا، تتسنى السيمانة الجايه. تخيل دابا 400 درهم السيمانه، شحال؟ شي 36000 ريال للشهر، وكنت مجاري بها الشهر، والله حتى مخير. كنتي كاري؟ أه لا، كنت ساكن مع الوالده. تو. ساكن مع الوالده. هادشي في 2016؟ هادشي لا. 2016 خرجتي؟ هادشي بالضبط، لا، باش بديتها هاد la corniche بالضبط كانت في 2007.